بسم الله الرحمن شعباني ما شاء الله. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. الله يفتح عليك، الله يفتح عليك. نادى ربه نداء خفيا. يا جمال يا جمال، ما هذا الجمال، ما هذا الجمال. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. الله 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 الله، ما شاء الله. عيدي بارك الله في عمرك. إذ نادى ربه أحسن. جميل. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. أحسن. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. هذا الجمال يا شيخ شعباني، ما شاء الله. عيدي بارك كده الله في كده عمرك. كده ما شاء الله. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من
شعبان يا شيخ شعباني، ما شاء الله، جميل بارك ما الله شاء في الله، عمرك. عطاء من الله. كده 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 ما شاء الله، هكذا ما شاء الله. يرثني ويرث من آل يعقوب أحسن. واجعله ربي رضيا. جميل جميل جميل. واجعله ربي رضيا. جمال جمال، سبحان الله. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. حنان حنان، ما شاء أجودت الله ما شاء الله. ما شاء الله. شيخ شعباني ما شاء الله. يرثني ويرث من آل يعقوب. الله، حنان حنان حنان. سبحان الله سبحان الله. واجعله ربي رضيا. سيد سيد سيد. اليوم الشيخ سيد بشباب. يا زكريا إنا نبشرك بغلام يحيى لم نجعل له من قبل سميا. متولي بشباب. سيد متولي. أنتم اليوم شيخ متولي اليومين بشباب. اليوم الشيخ سيد في تنزانيا، والشيخ سيد في مصر. قال رب أنى يكون لي غلام. أحسن أحسن. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. شيخ سيد شيخ سيد. جميل جدا حبيبي، ما شاء الله. أحسنت وأجودت وأجملت ما شاء الله. قال رب أنى يكون لي غلام. الله، سبحان الله.
فنان هذا فنان. جمال. كده كده حبيبي، سبحان الله، هكذا. الله الله الله. قال رب أنى يكون لي غلام جميل جدا ما شاء الله. هكذا حبيبي ما شاء الله، جميل جدا. ما شاء الله حبيبي، أحسنت وأجودت وأجملت ما شاء الله. حلو حلو فنان حلو. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. أيوه أيوه. نعم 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 نعم. هذا المقام مرة. طال الله عمرك، الله زادك الله نورا وجمالا.
يا فنان. فنان فنان فنان. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. أحسن. طال الله عمرك. ما شاء الله. على مشهد كبير رحمه الله उन्होंने किरात सबात की किताब में की वो अहले कुरान के बारे में बताते हैं कुछ अशआर. हज़रत शेख فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا وارداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم من نجل عند جزائه أولئك أهل الله وصفة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك أنت جمال القرآن أنت نور القرآن أنت أهل القرآن حياك الله ما شاء الله. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا أحسن أحسن. يا يحيى خذ الكتاب بقوة. يحيى خذ الكتاب بقوة لا شك. وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
أحسنت، جميل جميل. إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. نعم نعم نعم. وحنانا الله. من لدنا وزكاة وكان تقيا. الله، يا حلاوة يا حلاوة. أحسنت أحسنت. حلاوة حلاوة ما شاء الله. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يبعث حيا. يوم يموت ويوم الله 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 الله. الله أكبر. أحسنت وأجودت ما شاء الله. ما شاء الله. لا أحسنت. ما شاء الله ما شاء الله. نعرة التكبير. أحسن أحسن أحسن. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. الله. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. حياك الله. أحسنت يا شيخ. كمالك كمالك. كمال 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 ما شاء الله. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. لا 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 لا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. أيوه أيوه أيوه.
الله. أجمل أجمل أجمل. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. أيوه أيوه كده كده ما شاء الله. أحسنت حلوة. قال كذلك قال ربك هو علي هين الله. ولنجعله آية للناس ورحمة منا الله. وكان أمرا مقضيا. الله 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 الله. أحسنت وأجودت ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله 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 الله. ألم يجدك يتيما فآوى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. أحسنت أحسنت يا حلاوة. حبيبي هكذا ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأغنى
وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. جميل جميل ما شاء الله. أحسنت أحسنت. لا إله إلا الله. لا والله أكبر الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأجودت ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى. يا جمال يا حلاوة. نعم نعم الأداء. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله. جميل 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 ما شاء الله. أحسنت. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله.